والسرور والبرد القارس. وناري على برد البنات، -8. خرجت ديت بنتي مع الصباح مع 7:30 مسكينه، درت ليها الليغات، يدي رجعوا مجروحين وحمرين بالبرد. واحد البرد، واحد البرد، واحد الكراطن باغي نديهم غير رميهم، بزاف ديال الكراطن بلا ما يتجمعوا لي في داك ال chariot. عاد نعيط على السيد يدي داك ال chariot ديال الطوموبيل. والله الا تنخمم اليوم دابا، غير بغيت نخرج باش نكاريكيهم في ال coffre وتنخمم اليوم. البرد، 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 الكز، ما تقدريش تخرجي من الدار. ايوا الغزالات ديالي، هو غادي يخسر ليا story، هو غيجي غيخسر ليا story، خاصو ضروري يقول شي حاجة. اليوم غتجي الطوموبيل، غيجي الحديد جديد بالاحمريه. اليوم سلاوها، اليوم غادي تجي طوموبيل جديده. الا جاتو مازال الضوء نوريها لكم، جاتو كانت الظلمة ما شفتوني ما شفتكم حتى الصباح. نهار اش نطيب للعشاء؟ عينا عينا عب طيب، اش نطيب، اش نطيب، اش نطيب؟ اليوم غادي ندير، شريت اللحم من عند الجزار الصباح، ولكن ما غنديرش اللحم. البارح درت الحوت، اليوم غندير الدجاج. والله الا عييت. الثلاجة فيها الحمد لله، فيها الخير والبركه، ولكن الافكار ما تيجيونيش بزاف هاد الايامات، الافكار ديال الطياب. المهم غناخذ الفخاد ديال الدجاج، شريت ثلاثة الميكات، ثلاثة البكيات بحال هكا، كل بكيه فيها 4، كل واحد ياكل 3 ولا 2. المهم جوليا كيعجبوها، ريان كيعجبوه. غادي نجبدهم، غادي نرقدهم لالا شوية الخل والملحه والحامض. شريت واحد الحامض واعر مع الطالياني ديك السبت اللي فات، ها هما. وغادي نديرهم بازير والزعيطره، غنقاد لهم واحد الطريقة واعرة. والغزالات ديالي بغيت نوريكم اش شريت. درت الدجاج يترقد، شريت اختي هاد القويميجه من ليوجو، كندير لها التخفيض في زالاندو لونغ، زوينة حريريه وزوينه. وشريت واحد الصاك، قول لي اكرام غنقتلوك على الصيكان. شريت هادي، شريت هادي، المهم شريت شي حويجات نوريكم. منا ما نخافوش، ما نخافوش اختي. انا خزنتو هنا، خزنتو لتحت على الشاب بلال باش ما يشوفوش، خزنتو لتحت. انتما الفيرو مارتيني تابعني حتى لالمانيا. شريت هاد الصاك هذا ديال الخريطة، زوين هذا ديال كل نهار، ديال الثوب ماشي ديال الجلد، ديال الثوب ديال المضل، بحال الثوب ديال المضل ديال دابا، وكبير تخشي فيه كل شيء. وشريت واحد sac اخر غنرجعو، هذاك ما عجبنيش قد هكا، ما يتخشاش ليا فيه البزطام، غنرجعو. هذا ديال كل نهار، ديال السخره، ديال التقضيه. شريت صابو ديال الدار ديال الخريطة، هانا الخريطة تبعي حتى الالمان، هكا داير مصوف من الداخل، زويون صراحة. وصافي هادشي اللي شريت. شريت واحد ال sac ديال السخره حتى هو، ولكن صغير، سديت الكرتونه وما نوريه لكم، حمر صغيور قد هكا، ما غيتخشاش ليا فيه البزطام. انا ما قريتش باش تعرفوني حماره، ما قريتش الماس ديالو في الماسة ديالو في ال site. ملي كنت باغا نشري قولوا لي قراي شوفي شحال من سنتيم فيه، هذا شريه انا غيعجبني شريته، جا قد هكا صغيور صغيور، هو زوين وحليلو ولكن ما غاديش نلبسه، وانا نديرو في كرتونة. قلت تنكون خارجه وندي معايا البوسطه، وليت تنرجع، راه وليت تنرجع، ما بقيتش نشد الحاجة اللي ما تجيش كدي. الغزالة ديالي درت هنايا الدجاج مع البصله والثومه، تنتقبو واحد شوية، ضروري تقبو باش تدخل ليه الطياب وتدخل ليه الاقامة. ما غنديرش الاقامة، انا غادي ندير غير الاعشاب المنسمه. غندير هنا السالمية وازير، السالمية بحال هكا، ازير، الزعيطره. ايوا لالا في هذه المرحلة هذه الطاليان تيفوميو بال vin rouge، بالروج يا بيروج، تيصايبوا داكشي تيجي زوين. ايوا حنا نوريو لكم الطريقة، وانتم ديروا فيه ال vin rouge ولا ديروا فيه العنب ولا عصروا فيه الحامض ديروا فيه الحامض مطير. المهم هذه هي الطريقة. نزيدو حتى واحد الوريقات ديال عصاية سيدنا موسى ونخليو هادشي يتبخر، عاد نزيدو la sauce tomate، تيجي يا سلام على الكلام. غنرافقو بالروز. بغيت نوريكم واحد طوماط مصوزه ولا تتباع في الدي، هادي tomate fritto، هادي فيها الثومه طايبه والبصله طايبه والمعدنوس ومطيشه. واجده. هذه تتجيب البنه اكثر واكثر. ايوا العشاء تيطيب، الروز ما غنديروش دابا، غيبرد. الشاب بلال باقي ما جاش. الطوموبيل بغيت نوريها لكم، ولكن للاسف الظلمة ولات، واخا يجيبها في الليل ما غاديش تبان لكم. بغيت نوريكم الحديد اختي، الحديد. قولوا لي مبروك، راه حنا شرينا طوموبيل اخيرا، جات وصلت اليوم، سيستموها، صوبوها، ركبوا ليها الرويضه ديال البرد، وفيها السارك الفوق، ديك البيليزه اللي تتكون من الفوق، باش منين نكونوا غادي للطاليان ولا شي بلاصة يكون عندنا l'espace فين نديروا حوايجنا. تشين تشين. Red Bull ti mette le ali. الغزالات ديالي، اجي نهضروا على l'écran solaire والاهميه ديالها. شكون اللي فيكم، اولا بغيت نسولكم، شكون اللي فيكم كدير Gleemie؟ تكتب لي في التعليقات كيفاش جاتها، وبكل صراحه، زعما بكل صراحه، انا ما عنديش مشكل نحط تعليق ما كيشكرش ولا شي حاجة بحال هكا، غير قولوا لي الصراحة على هاد l'écran solaire. صراحة ما عمرني ما جاني شي تعليق اللي ماشي زوين عليها، لحقاش هي فعلا واعره. ماشي اي écran solaire، ما كتلقايش l'écran solaire مدعومة بمواد بحال المواد اللي في هاد l'écran solaire هادي. l'écran solaire البنات راه مهمه، واخا تكون الشتا، الاشعة فوق البنفسجية اللي كيديروا البقع ولا اللي كيديروا تصبغات في الوجه راه تتكون حتى في الشتا. يعني ما تقولوش راه الشتا، راه تتصب الشتا، راه ما كاين، راه كاينه الاشعة فوق البنفسجية اللي كتدبغ الوجه. ردوا البال من هاد القضيه. l'écran solaire Gleemie البنات باش زوينه، مدعومة بزاف بزاف بزاف، vitamine C، فيها vitamine C.